صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا بصحة جيدة ويلقاكم الفيديو ديالي بتمام الصحة والعافية. المهم البنات، شحال هذا ما حطيت لكم شي فيديو. الصراحة غبرت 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 غبرة ديال الصح. دابا جاية شي 3 شهور هكاك ما حطيت حتى شي فيديو البنات، والله غير الظروف وصافي. ظروف شوية اللي قاصحة، داكشي علاش ما كتخلينيش نصور. المهم اش غنقول لكم، بزاف بزاف ديال الحوايج اللي شغلوني على القناة وما بقيتش كنصور، ما بقيت كنحط حتى شي حاجة البنات. كما كيقولوا الهضرة كثيرة والسكات حسن. والله البنات حتى توحشتكم الصراحة، وتوحشت نحط هكا الفيديوهات واخا ما كاينش التفاعل بزاف. المهم كنا هكا كنحط فيديوهات نهضر مع البنات، المهم كنت مونسه راسي وصافي. هذا ما كان البنات، والله حتى توحشتكم، توحشت نصور معاكم. نصور معاكم هكا شنو كندير في النهار ديالي. كما عاودتكم دائما كنصور غير داكشي البسيط المهم كما كيدوز عندي النهار كنصوروا لكم، ما كنصنع ما حتى شي حاجة. هذا ما كان البنات. اليوم ان شاء الله فقت بكري، غير صيفط ولدي هكا للمدرسة وعجنت هكا الملوي البنات المسمن. عجنت هنايا البنات، ما شعلتش الكاميرا حتى عجنت وخليته ارتاح. درت هنا البنات الفرص والقمح بنخالته. تشهيت هكا مسمنات بالقمح، صراحة كيجيو صحيين وكيجي زوين. وكما كتشوفوا البنات راه تيتنفخ وكيجي كيجي زوين من الداخل وكيجي ناشف مع فيه القمح، ما تيجيش هكا ميدم بزاف. هذا ما كان البنات. هنا ما عجبتش بزاف، غير شوية. الطريقة البنات هنا اللي درت ديال هاد المسيمنات، درت وحده في قلب وحده باش كيجي هكا مورق مزيان وكيجي منفوخ وكيجي زوين. هذا ما كان البنات. واليوم البنات صباح هكا الجو ما بارش بزاف، صباح شوية هكا واقيلا باقا ما طلعتش دابا الشمس، غيكون الحال هكا. الا كان الحال سخون شوية غادي نحاول نفض الدار. المهم داكشي اللي درت غادي نشاركو معاكم، اي حاجة درتها في النهار ديالي راه غادي نشاركها معاكم بطبيعة الحال. وكنتمنى تقبلوا عليا خواتاتي وتعاونوني هك اللي شافت الفيديو البنات، حيت دابا راه مده كما قلت لكم 3 شهور ما صورش، مشى لي التفاعل مرة، واخا كان التفاعل قليل قليل بزاف، ولكن دابا راه صافي غادي، حيت ما بقيت صورت صافي غيكون مشى لي التفاعل بصفة نهائية. اللي جات في الفيديو هكا وطلع عندها الفيديو ما تنساش تخلي لي like وتبارطاجي مع الناس اللي كتعرف، الله يجازيكم بخير، وتخلي لي شي commentaire زوين بحالكم. والله الصراحة البنات راه كيفرحوني les commentaires ديالكم، كيعطوني واحد الطاقة اللي ما كنملش باش نصور. كما عارفين راه ملي كتكون عندك قناة صغيرة وكتكون ما فيهاش التفاعل، الا ما كانش عندك تفاعل مرة كتملي، ما كتبقايش تبقاي تصوري كل مرة. هذا ما كان البنات، الله يجازيكم بخير. اللي تفرجت في الفيديو ولا هذا تخلي لي like وتبارطاجي مع الناس باش هكا تزيد القناة تطلع شوية. وسمحوا لي بزاف الا طولت عليكم الهضرة. المهم هانتوما معايا اللي درتها في النهار ديالي، هانتوما معايا وكنتمنى تقبلوا عليا. صافي البنات، هنا راه ساليت الطياب ديال هاد المسمن. كما كتشوفوا البنات، هانتوما راه كيبان لكم هكا النخاله ديال القمح من الداخل. الصراحة كيجي زوين وكيجي مورق وكيجي مقرمش من برا. والله البنات الا كيجي الصراحة زوين زوين بزاف. وضروري البنات هكا المسمن ما كيدوش الا ما كان شي كاس ديال اتاي مشحار البنات. ودابا مع الحال برد، اتاي كيعجبني هكا يكون فيه الشيبة، كتسخن البنات مع المسمن في الصباح. صراحة كيكون فطور زوين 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 بزاف. والبنات هنا راني عمرت كما كتشوفوا اتاي وشحرته مزيان مزيان. وصافي البنات، هنا غندوز ان شاء الله نفطر غير انا وراجلي وبنتي، ولدي فطر مشى للمدرسة. وصافي البنات كما كتشوفوا هنا صافي غادي ندوز ان شاء الله نفطر وانا معكم ان شاء الله. اللي درتها نتوما معايا. هنا البنات راه كان ما بقاش عندي قزبر ومعدنوس، داز هكا مول القزبر ومعدنوس من قدام الباب وخديت الشيبة حتى هي تسالات ليا، واللي بقى عمرت به اتاي هاد الصباح. صافي وخديت قزبر ومعدنوس. المهم البنات، انا الشيبة ما كنديرهاش في الثلاجه، كندير لها البنات غير واحد الطريقة انا نوريها لكم. كناخذ هنا كاس كندير فيه شوية د الماء وكنديرها هكا، والله البنات كتصبر ما كتخسر ما حتى شي حاجة حتى كتسالي ليا، احسن ما كنديرهاش في الثلاجه. صافي البنات، هنا غادي ندوز ان شاء الله نقي القزبر ومعدنوس، كان سالا ليا وباق ما مشيتش للسوق هكا باش نتقدى، داز غير مور الربيع كما قلت لكم من قدام الباب. صافي وخديت قزبر ومعدنوس. شوفوا البنات القبطه شحال ولات صغيرة وزادوا فيها في الثمن، ولات 30 ريال من نهار طلعت. صافي مابقاش بغاو ينقصوا منه، الحمد لله على كل حال. الله يجعل الله سبحانه وتعالى يرحمنا بهاد غلاء الاسعار. الصراحة كلشي غلا وكلشي تزاد وكلشي، حتى حاجة ما بقات هي هذيك وصافي، لا حول ولا قوة الا بالله. صراحة الدرويش ولا في هذا الوقت صراحة صعيب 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 عليه انه يساير مع الامور الشخصية ديالو، ولا كلشي ولا طالع، كلشي لا اله الا الله محمد رسول الله وصافي. هنا البنات صافي غادي ندوز نقي هاد القزبر ومعدنوس. وهنا البنات راه بعد ما فطرت عاد دزت هنايا خديت كنقي في الربيع، غادي نقي البنات ونديها هكا نغسلو نخليه يتسقطر وندوز ان شاء الله نوجد معكم الغدا. اليوم البنات الصراحة غادي ندير غير اللوبيا حيت عندي كنصبن البنات، ونهار كتكون عندي هكا كندير هكا ال ménage في الدار اللي كيكون كثير، كنحاول نديرها شي حاجة هكا اللي سهلة دغيا توجد. وصافي البنات غادي ندوز ان شاء الله ندير ليهم غير اللوبيا اليوم الغدا، وكنصبن البنات. وغادي المهم كما قلت لكم راه اللي درتها غادي نشاركها معكم، كنتمنى تقبلوا عليا ويكون الفيديو عجبكم. هذا ما كان البنات، خليكم معايا. هنا البنات بديت كنغسل هكا قزبر ومعدنوس، كنغسلو البنات هكا شي جوج مرات ولا ثلاثة، عاد كندير ليه شوية الخل وكنخليه هكا في هذاك الماء الاخر ديالو، الماء المرة الثالثة عادة تنخليه شوية، عادة نعاود نسقطرو. ودابا البنات ما عنديش الخل الصراحة السلاليه، غندير البنات غير واحد شوية الحامض صافي، وغنخليه يرتاح شوية بلا ما غسلت هاد الميعنات وندوز ان شاء الله عاد نسقطرو. هنا البنات غادي ندوز ان شاء الله نغسل هاد الميعنات كما كتشوفوا. سمحوا لي البنات على الاضاءة، مرة تطفى مرة تتشعل، راه خاسرة غير هي والكانه ديالها، مرة تتخدم مرة ما تتخدمش. دابا كاع تهرست ليا من واحد الرجل، ما بقاش كاع كتبغي توقف، راني غير معدية بها وصافي. كما كتشوفوها انت راه كما كتشوفوا في الفيديو تتبقى تطفى وتشعل، تطفى وتشعل غير راسها، ما مالها مسكينه بحال اللي مسكونة. والله البنات كتبقى تطفى وتشعل كتعصبني، بعض المرات تنقول غنطفيها كاع مرة بلا ما نبقى نبرزط معاها راسي. ملي تنطفيها صافي تيبان لي التصوير، صافي تيولي الفيديو مظلم. ايوا البنات هذا ما كان، الحمد لله حنا تنعديو تيحل الله وصافي. واخا عندي شرجم هكا في الكوزينة، دابا راه باقي الصباح، الجو مازال ما طلعاتش ديك الشميسه باش يبان الضو مزيان. صافي البنات هنا راه دزت نغسل هاد الماعن كما كتشوفوا، راه البنات راه ما صابح عندي حتى شي ماعن في الكوزينة. بالليل غسلت كلشي، صبحت الكوزينة كتشعل. البنات انا دائما في الليل تنغسل الماعن، تنقي الدنيا باش هكا نوض الصباح تيبان ليا ما ندير، تنعرف نشقى في الكوزينة. الا صبحت ليا مرونة والله البنات كنتعصب، وتتصبح لي تصبح عندي الكانه حتى شي حاجة. هاد الماعن البنات اللي غسلت غير ديال الفطور، ديال هادو اللي كنت حاطه فيهم الملوي تيرتاح المسمن عفوا، وصافي، واللي فطرنا فيهم كما قلت لكم، وتجمع لي هادشي ديال الماعن. الحمد لله دابا راني غسلتهم ساليت صافي. غندوز هكا، راني البنات غير تمسح لي التصوير، راني درت تيد وجافيل وحكيت هاد ال potager البنات مزيان مزيان. صافي دابا راني مسحته وصافي. الكوزينة ما غادي نخرج منها، صافي تنسالي مرة، ماشي نخرج ونبقى نرجع عليها. صافي انا رديت الغدا، نقصت عليه، جمعتها، نقيتها، غادي نشطبها ان شاء الله. ندوز هكا نفض واحد بيت النعاس، نتوما غتشوفوا معايا الصراحة راه كان شوية مرون. المهم غادي انا كنصبن، غادي نحيد حتى البنات les زور والمخاد. هنا راني يلا ركبت هادو نقايه، يلا جبتهم من الماريو، صافي حيدت هذوك اللي كانوا، حيدت الملايه حتى هي البنات غادي نصبنها. صبحات كما قلت لكم شوية ديال الشمس كما كتشوفوا راه داخله من الشرجم. صافي حليت هنا الشرجم ديال الدار كاملة، ديال الصاله، ديال الكوزينة، ديال بيت النعاس، باش هكا تدخل ليا الشميسه للدار وتحيد ديك الطاقة السلبية اللي كتكون البنات ملي كيكون الجو مضبب والغيام. صراحة كتكوني عكزانه، ما كتقدري ديري حتى شي حاجة. المهم ملي كتكون هكا الشميسه كتقدري تشقاي. كما كتشوفوا هنايا لوجين بنتي راها معاوناني، كتشد معايا الملايه، كتقول لي هزيني حطيني فوقها، وتنقول لها سيري تنسالي. هنا البنات راني صافي ساليت المضربه، قاديتها وبدلت ليها كلشي، غديتو المكانة غادي نصبن. هنا البنات هاد الزربيه غادي نحيد، راها نقية كما كتشوفوا ما فيها حتى شي حاجة. راني واخا كنفرشها كندير فوقها واحد المينطه باش ما توسخش، راكم عارفين مع الدراري هادو كيبقاو يعفطوا. ملي كنديرها فوق ديك الملايه صافي كنحيد غير هذيك الملايه نصبنها، هي تتبقى عندي نقية. دابا رديت الملايه نصبنها. صراحة بنات راه غير شفت الشمس والله عرفتي شحال ديال الصابون عندي، ماشي اللبس، ماشي اللباس، الحوايج ديال اللباس يلا صبنت غير المانطه البنات ديال اللي كيتغطاو بهم ولادي، وهادشي اللي كان فوق الناموسيه، الملايه اللي كنا مغطين بها فوق الناموسيه، الملايه اللي كنت فرشها فوق هاد الزربيه. المهم كلشي غادي نصبنو صافي، نطلعو ان شاء الله للسطح نشرو. وصافي البنات هذا ما كان. مهم كنتمنى تقبلوا عليا ويعجبكم la vidéo ديالي، ما يكونش ممل. وصافي البنات هذا ما كان. هنا راني غادي نشطبو مزيان مزيان، صافي غنخرج التشطيبه من الدار، عاد ان شاء الله نمشي هذا ال couloir البنات فين كنصبن، حيت عندي هذا الدوش عزكم الله فين كنصبن بعيد هكا كما كتشوفوا على الدار، راه فين كاينه ديك الشبكة تما فين كنصبن، خارج هكا شوية على الدار. المهم البنات صافي دابا غادي نجر هاد البلاكار البنات دايرة فيه النعيل هكا صنادل داكشي، غادي نجرو نشطب من تحتو وصافي البنات ونخرج التشطيبه. وغيكون la vidéo ديالي سهله. كنتمنى يا ربي تقبلوا عليا ويعجبكم la vidéo ديالي اليوم. وما تنساوش اخواتاتي كما قلت لكم، اللي شافت la vidéo تخلي لي like باش نتحفز هكا نبقى نحط لكم يوميا فيديوهات. كنتمنى تشجعوني البنات وتبارطاجيو، الله يجازيكم بخير. اللي طاحت في الفيديو ديالي تبارطاجي هكا في فيسبوك، واتساب، فاش ما كان البنات، غير بارطاجيوه مع الناس اللي كتعرفوا، الناس اللي كتعرفوا، اللي ما كتعرفوش. المهم هكا باش غير هكا تزيد تكبر ليا القناة شويه، نبقى نتحفز البنات، ما نبقاش نعكز. راه الصراحة ملي كان كيمشي ليا التفاعل صافي كنعكز، ما كنبقاش كضربي تما. الصراحة البنات راه التصوير ماشي ساهل، والله ما ساهل. وملي كتصوري ما كتشوفوا حتى واحد، لا اله الا الله وصافي. المهم البنات، السلام عليكم الى.